طبعا احنا بالمقبره جايين شغل هنا، هي بالقديمه من البحيره باعوا. طبعا هاي هنا بيها قله نت، لان باوع سراديب ضوء السراديب. صور هاي بالليل ما عاد يطب هنا. هاي هنا ما حيطب الليل لين اصوات وكذا. نتيجه الامر هذا القبر جينا فايتين الله شاهد، يطلع صوت من هنا ويطلع صوت من الحوافر مال القبر من هنا. صورني ما اعرف يعني صورناه موجود التصوير موجود. باوع تعال شوف، وكأنه ما أعرف شنو موضوعه. فنتيجة الأمر أن الأصوات تطلع من هاي القبر وكأنه ناس جوا تتعذب الله شاهد. فاحنا صورناه بس وصلنا يمه ماكو لمدة أعتقد دقيقتين يعني ونص اختفى الصوت راح. ما أعرف إذا طلع بالتصوير لو لا ما أدري ده شنو هاي والله ما أعرف. أما لا بالتصوير موجود. قلت له يمشيني خيلك يا رب.